صباح الخير عليكم بنات ومرحبا بكم فيديو جديد مع وصفاتنا نو غاتو. اليوم ان شاء الله البنات انا رايحين نديرو دي صابلي. راح ندير زوج انواع تاع لي صابلي بعجينه وحده، يعني عندي زوج طلبيات راني حنخدمهم في نفس الوقت. عندي طلبيه الاولى اللي هي صابلي تاع ايلو كيتي 30 حبه، وصابلي تاع عيد مبارك 15 حبه كما قلت لكم نفس العجينه. دونك انا رايحين نحضرهم كيف واش راح نسحقوا البنات هنا المقادير. اول حاجه عندي 375 غرام تاع المارغرين اللي تكون بدرجه حراره الغرفه. واش راح نسحق هنا البنات؟ عندي زوج حبات بيض كاملين وثلاثه صفار، عندي كاس ونص تاع سكر غلاس، هنا عندي مغرفه كبيره تاع لافاني ومغرفه صغيره ماشي معمره مليح تاع لا ليفيور. نبداو البنات على بركه الله. واش انا حندير هنايا؟ راح نجيب البيتخان تاعي نحط فيه السكر والمارغرين يطلعوا لي تري بيان بالفوي كما فهمتكم. قد ما طلعنا في الاول البيض عفوا الزبده والسكر طلعناهم تري بيان، قد ما الصابلي تاعنا راح يجينا هشيش. ومن بعد نبدا ندخل عليه البيض بالحبه. دوك نشوفوا كيف المراحل. دونك اول حاجه راح ندير هاي البنات، راح نجيب الزبده تاعي نحبطها هنايا في لاكيوف تاع البيتخا. حبط كامل الكميه اللي هي 375 غرام. واش راح نزيد عليها؟ انا راح نزيد عليها كاس ونص تاع سكر غلاس، ونجي نطلع هاد الخليط بيان بالفوي ونعاود نولي لكم. فوالا هايليك البنات هنا الزبده بعد ما طلعتها مع السكر. دوك هذيك واش نجي ندير البنات؟ بسم الله. نجي نفقس ولاد الدجاج ديالي هنايا يعني بالحبه، ما ديروهمش كامل على مره. ندخل الحبه الاولى ونبقى نحرك حتى تدخل عندي ونكمل الباقي. نزيد الحبه الثانيه، فوالا ونزيد نحرك. دوك هاتيك البنات نجي نفصل الصفار على البياض. هنا عندي يعني بوا توجور نحط فيها هذاك البلون دو فلي يقعد لي باش نحتفظ به في الفريجيدير كي نسحقوا. راني رايحه نجبدو ولا نستعملوه للطبخ يعني تاع كل يوم باش ما يروحناش خساره، يعني ستار نريكوبيريوه هكذا. نزيد الصفار تاني. هنا راني درت ديك هنايا معاكم، خلي والله ما نكوبيها، هادو هما راح تكون وصفه بالكواليس. هذه هي حالة الحلواجيات دنيتنا دايما كيما قال بالسكاكر ولا ربي يقدرنا وخلاص. هكذا نزيد هنا الصفار الثالث، واني رايحه نعوض هذاك الصفار اللي طاح لي. انا رايحه نزيد نجيب حبه ولاد الدجاج واحده اخرى باسكو هذاك سي بون ما هو ليك راح. هكذا نعاود يعني نخلف هذاك الصفار اللي كان طاح لي البنات، يعني كان جاتني كميه قليله برك في البيتخان، الباقي كامل راح كيما نقولوا راح الشر معاه ولا صح الخير، يعني كل واحد كيفاش يقول. دوك نكمل ندخل هاد الصفار هذا ونولي لكم. فوالا دوك هاتيك هنا البنات بعد ما دخلت كامل الصفار هذاك واش راني راح نزيد؟ عندي هنا كيما قلت لكم مغرفه صغيره تاع لا ليفيور ومغرفه كبيره تاع لافاني. راني راح نزيد عليهم الفرينه حتى نلم لاباط ديالي. يعني هنا الفرينه البنات ما عندناش قياس محدد، دونك هكذا راح نضيف الفرينه بالعقل. نجبد لو كا تاعي ونحرك لاباط حتى تتلم عندي. هنايا لاباط تاعي مخصوصه فرينه، انا راح نزيد لها ونشوف. يعني هنا البنات لاباط ما تخلوهاش مسلوقه بزاف وماشي يابسه بزاف، جيست تلم عندنا تكون طريه وما تلصقش نحبسوا الفرينه. هنا هايليك البنات هنا لاباط تاعي تلمت، شوفوا كي نشوفوها يعني طريه وما تلصقش نعرفوا باللي سي بون فرينه. هنا البنات الباكي تاع الفرينه بقى لي منه شويه، يعني يا ربي 50 غرام. نتوما تقدر تاخذ لكم قل ولا اكثر على حسب حجم تاع البيض تاعكم وعلى حسب الفرينه الا كانت تشرب ولا لا. هكذا كيما قلت لكم انا الباكي هذاك تاع كيلو قعدت لي فيه هنا 50 غرام. هكذا هاي ليك لاباط البنات اللي تحصلت عليها. نجي نحيها من لاكيوف هنايا نلم كاع يديك. فوالا
هاي ديك العجينه اللي تحصلت عليها، يعني طريه وتكون ما تتلصقش. هكذا نحبط كامل الكميه اللي عندي، نحي البيتخان تاعي هنا البنات ونجو نكملو كيف نخدموها. دوك هذيك البنات نجوزو نشكلو لي صابلي تاعي. واش نسحق؟ عندي هاد الطابع تاع ايلو كيتي، وعندي الطابع هذا تاع الحديد اللي كنت يعني سبق لي هذا الموديل ودرته معكم تاع عيد مبارك. هنا بوك البنات حنعاود نشاركو معكم كما قلت لكم عندي طلبيه اون بليس كاين مشتركات جدد بالك كانوا ما شافوش لو موديل هذاك، مع راهو جاي العيد الكبير هكذا. واحد اللي يحب يسيه يعني يجي بزاف بريزونطابل، يجي بزاف شباب. فوالا دوك هذيك البنات نحكم لاباط تاعي هنايا هكذا. ندير شويه تاع الفارينه من تحت ماشي بزاف هكذا، ونمشيها كامل. فوالا نحط هنايا لاباط ديالي، نرش شويه تاع الفارينه من الفوق جوست باش ما يلصقليش هذاك الحلال. فوالا ونتكل على ربي ونبدا نفتح. بسم الله. هكذا يعني البنات كيكونوا عندي انا لي كوموند توجور نخير لي دو روسيت لي يتشابهوا ابوبري نخدمهم في يوم واحد هكذا، والتزيين تاعهم راح يكون ثاني في يوم واحد باسكو في زوج يجيو بلاطا سكر. يعني هاد الطلبيه ماشي لزبونه وحده، يعني كل وحده واش كوموندات يعني بصح وشنو كيما نقولوا يدوهم تقريبا في نفس الوقت. وحده تجي ديهم كيما نقولوا كيما اليوم والاخرى غد من داك، دونك اوبليجي نخدمهم الا فوا هكذا. ميم نتوما البنات كي ديروا كاطو للعيد ولا ما تسيوش زعما نقولوا ديروا بقلاوه ومن بعد ديروا موراها شارك ومن بعد نو، خيروا لها حديروا زعما نقولوا زوج ولا ثلاثه لي موديل تاع ولا للعيد، يعني كل وحده واش تقدر. الا كان حديروا زوج ولا ثلاثه لي صابلي دو بريفيرونس هذاك النهار خدموا غير لاباط صابلي طيبوها وحطوهم في دي بورت مونجي وغطوهم، ومن بعد غد من داك الا كان عندكم شارك ولا شارك العريان ولا مسكر ولا تاني كاكو رايحين ديروا لهم نهار وحدهم هكا تجيكم الخدمه كامل سهله. طيبوا كامل الكاطو ديالكم ومن بعد بداو كي تلحقوا لا ديكوراسيون يعني تجيكم سهله، تكونوا وجدتوها بيان سور من قبل. كاين لا ديكو اللي نقدروا نوجدوها من قبل، كاين اللي لا هكذاك رايحين تكونوا منظمين كامل في شغلكم. دوك هذيك البنات ناخذ هاد لومبورط بياس هدايا ونجي نطبع الحبات ديالي. يعني صابلي هذا راني رايحه نديرو دوبلي، يعني نديرو زوج طبقات ماشي طبقه واحده، وهذا تاني نفس الشيء نطبعهم كامل هكذا البنات. نستفهم في سنيوه. هنا الفوق تاعي راهو يسخن ديجا من قبل. كي بديت نوجد معكم الوصفه سخنت الكوشه تاعي نشعلوا لهم من تحت، يعني كي نشوفهم انا نحب نديرهم يعني نطيبهم دوغي، كي نشوفوهم حماروا نخرجوا لي صابلي تاعنا ومن بعد نتلاقاو نشوفوا كيفاش نديكوريوهم كيف. هاميك البنات هنا لي صابلي تاعي بعد ما طابوا فوالا انا طيبتهم دوغي من تحت باش يجوا كروستيو. دونك هذيك هنا البنات واش راح ندير؟ عندي هاد لابوش جوطابل راني دايره فيها بقات لي شويه تاع لاموس وشوكولا، راني كنت شاركتها ديجا معكم. هنا راهي بداو فريز جوست باش نلصق بها لي صابلي، واللي ما عندهاش تقدر تلصقهم بالمعجون ولا باطا تارتيني ولا اللي كانت عندك لصقيهم بهم هكذا. فوالا دوك هذيك انا هنا البنات نكمل نلصقهم كامل ونوريكم كيفاش نزينوهم بلا باطا سكر. هامليك البنات لي صابلي بعد ما لصقتهم كامل نحطهم دكوتي. دوك هذيك هنا البنات عندي لا باطا سكر نجي نحلها بالحلال سبيسيال باطا سكر باش ما تخليناش لومبرانت هكذا. نحل لاطا سكر يعني نحلوها شويه رقيقه باسكو جوست بور لا ديكوراسيون ما كاش يعني جو بونس ما كاش ليا كلها، انا وحده يعني من الناس ما نحبش لاطا سكر. دونك هكذا واش نجي ندير هنا البنات؟ عندي هاد لومبورط بياس اللي طبعت به وفيه معاه يجي معاه هاد لومبرانت هدايا. واش راح ندير؟ نجي نقطع ومن بعد نعبز شويه باش ندير هذيك لومبرانت. فوالا هكذا نجيب لاكوبات باش نرفدها. فوالا هاي ليك البنات الشكل اللي تحصلنا عليه. دوك هذيك البنات هنا واش ندير؟ نعاود ناخذ لي صابلي تاعي. هنا عندي شويه تاع لا جولي
فوالا ندهن يعني غير هنا شويه برك جوست باش تلصق لنا لاباط سكر من الفوق. هذا مكان هكذا فوالا نسيي نسقمها باش يعني تجي سوا مع لي صابلي هكذا البنات. دوك هاتيك انا نكملهم كامل بهذه الطريقه ونشوفوا كيفاش نزينوهم. هايليك البنات هنا بعد ما كنت قطعت كامل هذوك بلاطا سكر. دوك هاتيك البنات هنا راني زينت انا هنا وحده. دوك نوري لكم كيفاش انا رايحين نديروا التزيين. عندي البنات هاد لي بابيون فوالا كنت خدمتهم بلاطا سكر من قبل ويبستهم. دوك نوري لكم كيفاش تخدموهم. عندي وامرهم يتباعوا تاني واجدين. وهنا البنات كانت عندي باطا سكر نوار خدمت هكذا كوريات صغار وخليتهم يبسوا باش نحطوهم في العينين. دوك هاتيك البنات نجوز نوريكم كيفاش تخدموا هاد لي بابيون. هاوليك البنات لو مول اللي راني رايحه نستعملو درت لكم برك هكذا شويه باش تبان فوالا. وهاوليك لاباطا سكر اللي عندي في الغوز ناخذ يعني قطعه صغيره من لاباطا سكر ونجي لهنايا لو مول ديالي. هاوليك لو بابيون اللي راني رايحه نستعملو نجي نحط لاباطا سكر هنا فوالا نابويي تري بيان باش تخرج هذيك لومبرانت ديالو ونجي نقلب لو بابيون تاعي. هاوليك هنا البنات لازم تكونوا تخدموهم يعني من قبل تخلوهم ينشفوا هكذا باش تجيكم عمليه تاع التزيين تجيكم سهله فوالا. دوك هاتيك هنا البنات نحكم هذوك لي بابيون ندير هنا شويه تاع لا جولي ولا لا كول اليمونتير ولا العسل اللي كانت عندكم ونجي نحط هذاك اللون هنايا. نزيد هنا البنات شويه برك تاع لا جولي في العينين باش نلصقهم. يعني العينين البنات لازم تخدموهم من قبل باش يبسوهم رايحين يجوكم فاسيلمون باش تحطوهم سينو كي يكونوا طريين يعني يجوكم بزاف واعرين فوالا هكذا. وهنا البنات بالنسبه للانف عندي شويه باطا سكر جون ناخذ ان بو صغيور هكذا نشكل به كوريه صغيره ونجي نحطها في النيف. ندير قبل هنايا شويه تاع فوالا هكذا. نعملك لي صابلي البنات كيفاش يجوا. دوك هاتيك انا نكملهم كامل هكذا ونجوزو نزينو للدوزيام صابلي. دوك هاتيك البنات نكملوا هذا الموديل هدايا. يعني كنت شاركتو ديجا معاكم في العيد الصغير كنت يعني هذاك وين سيتو معاكم كنت جامي خدمتو مي دوك هاتيك صبت ميثود البنات تجي بزاف سهله. في الاول يعني كان بزاف صعيب كنت نطبعهم ديراكتومون ونكتب بالبانسو هنايا مي دوك هاتيك يعني جاتني فكره حبيت بها حبيت نعاود نشارك معاكم هاد لي صابلي. عندي هنا باطا سكر نجي نحلها هكذا بالحلال فوالا. هنا ملاحظه برك البنات لي صابلي تاعي بعد ما طابوا كنت لصقتهم بالمعجون يعني طيبوهم شويه حموره هكذا باش يجوا مقرمشين ما يجوش كيما لي صابلي الاخرين يجوا طريين فوالا. دوك هاتيك البنات واش ناخذ عندي هاد القطاعه هاديه اللي طبعت بها نجي نطبع هنايا فوالا نجي نليسيها هنا في الطراف فوالا. واش راح ندير هنا البنات ناخذ هاد الطابع هذا اللي يجي معاه اللي مكتوب فيه عيد مبارك ستار. نجي ناخذ عندي هنايا لو لاكري ميتاليك دوغي اللي حبيت دير في الارجون تقدر دير في الارجون. انا متوفر عندي دوغي راني ندير بالدوغي هكذا. ونجي نمشي كامل هنايا يعني خير من ما تقعدوا تمشيو بالبانسو تكتبوا في لاباطا سكر كيما درنا في العيد الصغير. هاد يعني قاعده نقول امبوسيبل واحد يخدم به كونتيتي كبيره ولا مي هكذا راني صبت له الحل. نجوز كامل على الكتيبه هذيك مليح باش تطبع لي في الحبه ديالي فوالا. دوك هاتيك هنا البنات واش نجي ندير عندي هاد اللي طبعتها مقبيله نجي نعاود نحط هاد الطابع هنا فوقها
فوالا. ونجي نعبز هنا شويه باش هذيك الكتيبه تخرج كامل عندي، ونجي نحي الطابع. يعني في هذه المرحله روحوا لها غير بالعقل. فوالا هاي لك هنا البنات كيفاش تخرج. هنايا عندي شويه تاع لا كونفيتور اللي كنت لصقت بها، نجي ندهن حبه الصابلي هنا شويه برك من الفوق جيست باش نلصقوا هذيك لاباط ا سكر. فوالا نجي نلصقها هنايا. فوالا هاوليك الصابلي اللي تحصلت عليه. هنا البنات يعني كان جاتني فكره، بقات لي شويه تاع لاباط قطعتها بلون بورت بياس كاري باش نخدم هذا الموتيف هذا تاع الكعبه. فوالا بيسك لا بيريود تاع العيد كامل قلت نديرو. هنا البنات دوك نوريكم كيفاش نخدمو. بالنسبه لهذا الموديل البنات نسحق لاباط ا سكر جون ولا باط ا سكر نوار. نحكم لاباط ا سكر نوار تاعي نجي نفتحها. فوالا يعني الموديل بزاف ساهل. فوالا نديسيه هنا تري بيان من الفوق. وهنا البنات عندي صابلي هاوليك قلت لكم طيبتهم بيان دوري باش يجوا مقرمشين. ونجي ندهن الوجه تاع الصابلي تاعي بالمعجون جوست باش نلصقوا هاد لاباط ا سكر. دوكا تيك هنا البنات نجي نقطع على حساب هاد الصابلي. ناخذ لاغولات، هي نورمالمون البنات تعاودوا تقطعوا بنفس القطاعه اللي طبعتو بها. نقطع الطابع هذاك والله ما على بالي كاع وين حطيته، مع راني مع الخدمه وكامل سكيفي اني نعاود نقطع بلاغولات. من نتوما اللي عندها الطابع عاودوا طبعوا بنفس الطابع اللي طبعتو به العجينه. فوالا فوالا هكذا. نجي نحي هذا ونلصقها هنايا. سقموا بك الاطراف باش تجي بيان فيني. نتوما كي راكم رايحين تقطعوا بالطابع حتجيكم فينيه شابه. فوالا هاوليك الشكل اللي تحصلت عليه. دوكا تيك هنا البنات واش راح ندير، نيطواي بك البلون طرافاي. نعاود ناخذ لاباط ا سكر جون هكذا. واش نجي ندير، نعاود نحلوها شويه رقيقه. هنا يعني كي تكون رقيقه الموتيف هذا كيجي شباب هكذا. هنا البنات واش راح ندير، راني حنقطع شريط يكون رقيق. هنا نسيو يكون فيه واحد نصف سنتيمتر هكاك. فوالا هاوليك انا هنايا اللي قطعته. واش نجي ندير دوك البنات، نقيس ابوبخي قيس ما تجيني هنايا قيس العرض تاع الصابلي. فوالا نجي نقطع ان شاء الله بك تكون تبان لكم مليح. فوالا دوكا تيك هنا البنات واش راح ندير، نعاود ناخذ هذاك الميتاليك ديالي. فوالا ونجي ندهن هنا من الفوق كامل بالدوغي. فوالا هنا البنات واش راح ندير هنا شويه تاع معجون ولا باش نلصق به هاد الشريط هدايا. نجيب هاد البانسو ندير فيه شويه بك تاع المعجون ونجي ندير خط هكا رقيق وقبرك جوست باش نلصقوا هاد لا ديكو. نجي نبلاصيها لهنا. فوالا برك هنا البنات نعاود لها شويه من الفوق بس قصتها بيدي وخلوه يعني حتى ينشف. يعني هذا الميتاليك يقعد شويه مع الهواء بك رايح ينشف وتبان الخدمه بيان فيني.
نعاود نولي البنات لهنا لهذا. واش راح ندير؟ عندي قطاعه هكذا تكون صغيره، نجي نطراسي بها برك ونقطع هكذا. فوالا هنا برك نسقمها شويه. نفس الشيء نعاود ندير هنا شويه تاع المعجون. فوالا نجي نحط هذا المربع لهنايا، نعاود ناخذ هذاك الميتاليك نجي نصبغ هنا. فوالا هاوليك البنات الصابلي كيفاش جا، يعني يجي شباب ما شاء الله. دوك هذيك البنات انا نكملهم كامل ونعاودو نتلاقاو في طبق التقديم.